اجابه شرطك جامد. طيب دوس نورة. السلام عليكم. بيت المحاكي فيها ولية، ما تديني فرصة، في ايه؟ هو اللي يخرب بيت المحاكي؟ احنا عملنا حاجة؟ بوظت لك الجهاز ايه ده؟ لسه بس عقبال ما الشاشة تظهر لك ان انا محاكي. بوظت لك ايه؟ هتلاقي الدنيا تمام دلوقتي. ايه ده ايه ده ايه ده؟ ايه ايه يا بت يا مريضة؟ انت فيها بت بتخربي بيتي ليه؟ انت عبيطة؟ انا عشان محاكي تقول لي يخرب بيتك؟ انت بقول لك ايه، هو معكنن عليكي، معكنن عليكي ايه؟ اسمعي، هو معكنن عليكي هرمونات دي صح؟ معكنن عليكي، هو مديك على عينيكي، هو مديك على عينيكي، فانت ايه جاي تطلعيهم عليا؟ في ايه؟ ايه دي كده؟ صلي على النبي. انا مالي؟ انا دلوقتي انا محاكي، انا محاكي، انا دلوقتي انا ذنبي ايه؟ بالراحه بس عشان ابقى فاهم بس. انت يا بت عبيطه، انت عبيطه يا بت. وانا عشان محاكي ابقى هاك؟ طب عرفت منين انا هاك؟ ايوه عرفت منين انا هاك؟ طب بذمتك في حد هاك؟ افهمي، في حد هيبقى هاك هيبقى معاه السكنات دي؟ طب استنى لحظه واحده، هبقى دافع على الاكونت كده والعب بهاك؟ بصي، فلوس حرام هي. يعني انا لا، ازاي يعني؟ الهاك بيتبند. لو انا هاك هجيب السكنات دي ليه؟ سكت يعني؟ كلمني ما تتكسفيش، خرستك انا ها؟ سكت يا كلمني. مش سامع صوتك انا من ساعه ما وريتك السكنات ليه؟ ايه اللي ايه؟ ليه لا تخليها تتكلم يا نادي؟ سكتت من ساعتها. ده الجزء الاول، ده الجزء الاول. تحبي تسمعي الجزء الثاني؟ الجزء الثاني انا تربون. ايه تاني بقى؟ انا مش هلعب معاكم في الاخر برضه، مش هلعب معاكم في الاخر. لا الرشفه اللي انت سمعتها دي، لا ثانيه، لا مش هلعب برضه، ما تحاوليش. والنبي لا تهدى، والنبي والله تربون، والله تربون، وحياة المصحف تربون. والنبي لا تهدى. بص اللي بتقوله النبي تهدى دي قالت لي يخرب بيتك وابو شكلك وانت هاك. بصوا اقسم بص بالله. اتحولت استنى، هقول لك ازاي. حاجه، ايه ده والله تربون، وحياة المصحف طب هقول لك تربون. حاجه. مش هلعب ايوه معاكم، مش ثانيه. هلعب معاكم، مش هلعب معاكم. طب ثانيه، والنبي يا تربون، والنبي لا تسمعنا. ماشي يا خلاص باشا هسمعه. ثانيه، اقسم باشا بالله. ماشي. ايوه والله. اقسم بالله احنا متابعينك، بعد ايه انا اول ما دخلت قلت لي هاك ومش عارف ايه ويخرب بيتك، رصتي لي رصه غريبه قوي. يا لهوي، احنا كنا بنهزر. يا لهوي تربون اخويا والله. يا لهوي، يا اسطى انا كلمت بالله بنحبك. يا اسطى، بالله يا اسطى انا اتكلمت يا اسطى، بالله يا اسطى انا اتكلمت. اقسم انت بالله مين؟ بنحبك يا تربون، اقسم بالله. بعد ايه؟ بعد ايه؟ اقسم بالله يا اسطى وانا بنحبك، كلمتك اقسم. معلش والنبي عامل لك اخويا يا اسطى، حياة المصحف اخويا يا اسطى، والله انا بص، والله يا اسطى انا فاتح البث. اخويا هات اخويا الليدر، تربون. هات عشان اقسم قلبي بالله طيب بس والله. هات الليدر، هات الليدر. هتعمل ايه؟ هتعمل له ايه؟ ما تخافيش والله، هات الليدر هنلعب خلاص. اخويا ضعفت. خد الليدر، اخويا خد كل حاجه. يا لهوي اخويا يا اسطى، والله اخويا. قلبي، يا قلبي يا لهوي. لسه ما عملتش حاجه، انا لسه دخلت لسه ما عملتش حاجه. قالت لي يا هاك يا بوت يعني ابو شكلك يخرب بيتك. قلت لها في ايه؟ انا مش فاهم. الاول ما كانش تعرفني، انا رحت قلت لها كلبو. كل حاجه اتغيرت. في ايه يا عم؟ انا مش هتكلم عشان انا محترم. دخلت فيها شمال مره واحده، مش فاهم في ايه. قلبي اللي موديني في داهيه ده. ما عملتش حاجه والله.
انا قافل الصوت، هي ما غلطتش فيا، هي قالت لي يخرب بيتك ابو شكلك على الهاك يا نوب، رصيتهم لي ورا بعض كده. ماشي يا جدعان، ماشي. هو انتوا اخوات؟ يا لهوي يا لهوي يا لهوي. هو انتوا اخوات؟ هو انتوا اخوات؟ لا احنا مش لا لا. انا عايز افهم بس، عايز افهم، انا عايز افهم انت قلتي بقى انهاك على اساس ايه؟ يعني مين اللي كنا بقى فاتحين كده، انا اقول لك على حاجه، ايوه احنا كنا فاتحين كده وبنهزر نعمل اي حاجه كده لما اي حاجه طيب. فانت لقيتيني، فانت اتغشمتي فلقيتيني غشيم فجلتي مني. ايوه لقيتي مش هتعرفي تسدي. ايوه صح. اخويا يسطا، ايوه. اخويا تربون. اسمك ايه؟ اسمك ايه؟ انت اللي بيتكلم اسمه ايه؟ احنا مش انا اسمي عمار يا اسطى. طب بص انا كمان ولد، استنى انا كمان ولد برضه اسمه تامر. اخويا يا اسطى، يا تربون. اخويا. الو انت سكت ليه؟ قلت تاني قول كده يا اسطى، انت قلت ايه تاني؟ معلش استنى اقفل ده بس. قول كده يا اسطى، انت قلت ايه تاني؟ انا كمان ولد، انا مش بنت، انا ولد اصلا. ايوه والله اسمي تامر كمان. يا ابني تربون معانا يا ابني، احترم نفسك يا ابني، تربون معانا يا ابني. ايوه اهو رقم 1 يا ابني. ايوه يا ابني. يا لهوي تربون معانا يا ابني، تربون معانا يا ابني، انا مش مصدقه اي حاجه يا ابني. اخويا مش عارفه العب بس. او انا والله انا بس هتفرج بس. انا مش عارفه العب يا اسطى والله. يا لهوي يا تربون باشا. عارفه العب يا اسطى يا لهوي والله ما عارفه. لا انت داخل خجيم، يلا يلا انت داخل خجيم يا ابني. والنبي ما تخرج يا تربون، والنبي ما تخرج. لا يا ماما اخويا يا رب ما يخرج. بس عنده على فكره معاه الفرق طبعا. تربون باشا. يا لهوي اضرب عليا، اضرب على البالون، اضرب على البالونه، اضرب على البالونه يا تامر. واحد فوق. انا اسمي تامر تمام. عاش. احنا لسه فايزين الجيم ده وش يا اسطى. احنا لسه فايزين الجيم ده وش يا اسطى. هات شويه يا طلق. اسطى احنا فايزين الجيم ده وش. هات شويه طلق. انا رميت لك طلق اهو، رميت لك. يا اسطى فين تامر؟ تامر فين سعد. ايوه بس كده بس كده يا اخويا. انا ما عرفتش ليه. لا يا اسطى انا متحمس الجيم دوت قوي على فكره. يا لهوي انا جسمي كله عمال بيرتعش. انت متحمس؟ انت اللي جبت انت متحمس وانا متحمس هنا. انا اتحمست هنا، انا في حماس، في حراره عندي طالعه. انا في حراره عندي طالعه. استنى دلوقتي بس عشان انا انا ثانيه اسف لحظه. تربون. لا اسف على ايه انا اخوي؟ اسف اخوي يعني ناديه والله العظيم اسمها عبد الله، ونوره اسمه تامر، وانا عبد مين يا اسطى؟ امال اسمه ايه؟ اسمه عمار. يعني عمار ناديه ونوره تامر. لا تمام. فهمنا غلط ايه؟ فهمنا انا مش فاهم حاجه. استنى بس استنى. يعني اصلا مين اختي؟ لا مين اختي يا اسطى والله. يعني اضرب عليا بس، اضرب عليا فستيني بس. ايه انا فوق اهو. اضرب ما تتكسرش. انا مت يا ابني اضرب يا ابني. رقم 4 مش فايق معانا. رقم 4 ايه الأربعة؟ نعمل اي حاجه يا اسطى والنبي.
حاجه ايه؟ ما احنا كلنا بلالين. اعمل لك ايه؟ ايه بلالو ده؟ فنشني يا ابني، يا ابني فنشني يا ابني ونزلني وراك يا رب. فنشني وقت في بيتك، فنشني اللي انت عايزه. ايوه كده، ايوه كده يا ابني. هنزل مع تربول يا جدعان. انا خدتها سكرين شوت والله، خدتها سكرين شوت. اه